أين يقع مركز اللغات؟ يقع مركز اللغات بجانب كلية اللغات الأجنبية. أين يقع مركز اللغات؟ يقع مركز اللغات بجانب كلية اللغات الأجنبية. أين تقع القاعة رقم 5؟ تقع القاعة رقم 5 في الطابق الثاني في مبنى مركز اللغات. أين تقع القاعة رقم 5؟ تقع القاعة رقم 5 في الطابق الثاني في مبنى مركز اللغات. كيف أصل إلى المكتبة؟ تقع المكتبة خلف مبنى الإدارة مباشرة. كيف أصل إلى المكتبة؟ تقع المكتبة خلف مبنى الإدارة مباشرة. هل يمكنني استعارة كتاب؟ نعم، يمكنك استعارة كتاب باستخدام بطاقتك الجامعية. هل يمكنني استعارة كتاب؟ نعم، يمكنك استعارة كتاب باستخدام بطاقتك الجامعية. كيف أستخدم الطابعة؟ تحتاج إلى تسجيل الدخول على الحاسوب، ثم اختيار الملف وطباعته. كيف أستخدم الطابعة؟ تحتاج إلى تسجيل الدخول على الحاسوب، ثم اختيار الملف وطباعته. أين يمكنني شراء قرطاسية؟ يمكنك شراء القرطاسية من المكتبة الجامعية أو من المحلات القريبة. أين يمكنني شراء قرطاسية؟ يمكنك شراء القرطاسية من المكتبة الجامعية أو من المحلات القريبة. هل الكافيتيريا قريب من هنا؟ نعم، الكافيتيريا بجانب مبنى كلية الهندسة. هل الكافيتيريا قريب من هنا؟ نعم، الكافيتيريا بجانب مبنى كلية الهندسة. متى تبدأ السنة الدراسية؟ تبدأ السنة الدراسية في بداية شهر أيلول. متى تبدأ السنة الدراسية؟ تبدأ السنة الدراسية في بداية شهر أيلول. متى تنتهي السنة الدراسية؟ تنتهي السنة الدراسية في نهاية شهر حزيران. متى تنتهي السنة الدراسية؟ تنتهي السنة الدراسية في نهاية شهر حزيران. ما تخصصك؟ تخصصي هو اللغة العربية. ما تخصصك؟ تخصصي هو اللغة العربية. متى تبدأ المحاضرة؟ تبدأ المحاضرة في الساعة 9 صباحاً. متى تبدأ المحاضرة؟ تبدأ المحاضرة في الساعة 9 صباحاً. متى تنتهي المحاضرة؟ تنتهي المحاضرة في الساعة 12 ظهراً. متى تنتهي المحاضرة؟ تنتهي المحاضرة في الساعة 12 ظهراً. كم مدة المحاضرة؟ مدة المحاضرة 3 ساعات. كم مدة المحاضرة؟ مدة المحاضرة 3 ساعات. هل يمكنني الجلوس هنا؟ نعم، يمكنك الجلوس هنا. هل يمكنني الجلوس هنا؟ نعم، يمكنك الجلوس هنا. هل يمكنني الذهاب إلى الحمام؟ نعم، يمكنك الذهاب إلى الحمام. هل يمكنني الذهاب إلى الحمام؟ نعم، يمكنك الذهاب إلى الحمام. هل يمكنك أن تشرحي لي هذا؟ نعم، بالتأكيد. هل يمكنك أن تشرحي لي هذا؟ نعم، بالتأكيد.
هل يمكنك إعادة ذلك؟ نعم، بالتأكيد. هل يمكنك إعادة ذلك؟ نعم، بالتأكيد. هل لدينا واجب؟ لا، ليس لدينا واجب. هل لدينا واجب؟ لا، ليس لدينا واجب. هل لدينا امتحان اليوم؟ لا، ليس لدينا امتحان اليوم. هل لدينا امتحان اليوم؟ لا، ليس لدينا امتحان اليوم. متى موعد الامتحان؟ الامتحان سيكون الأسبوع القادم. متى موعد الامتحان؟ الامتحان سيكون الأسبوع القادم. هل يمكنني استعارة دفترك؟ بالتأكيد، تفضل. هل يمكنني استعارة دفترك؟ بالتأكيد، تفضل. هل يمكنك مساعدتي؟ نعم، كيف أساعدك؟ هل يمكنك مساعدتي؟ نعم، كيف أساعدك؟ هل يمكنني أن أستخدم القاموس؟ نعم، يمكنك استخدام القاموس. هل يمكنني أن أستخدم القاموس؟ نعم، يمكنك استخدام القاموس. ما اسم الأستاذ؟ اسم الأستاذ محمد. ما اسم الأستاذ؟ اسم الأستاذ محمد. كيف يمكنني التواصل مع الأستاذ؟ يمكنك التواصل مع الأستاذ عن طريق البريد الإلكتروني. كيف يمكنني التواصل مع الأستاذ؟ يمكنك التواصل مع الأستاذ عن طريق البريد الإلكتروني. ما هي المستويات اللغوية الثلاثة؟ المستويات الثلاثة هي المبتدئ والمتوسط والمتقدم. ما هي المستويات اللغوية الثلاثة؟ المستويات الثلاثة هي المبتدئ والمتوسط والمتقدم. ما هي المهارات اللغوية الأربع؟ المهارات الأربع هي القراءة والكتابة والتكلم والاستماع. ما هي المهارات اللغوية الأربع؟ المهارات الأربع هي القراءة والكتابة والتكلم والاستماع. هل هذا الدرس صعب؟ لا، هذا الدرس سهل، ولكن يجب أن تركز على القواعد والمفردات. هل هذا الدرس صعب؟ لا، هذا الدرس سهل، ولكن يجب أن تركز على القواعد والمفردات. هل يمكنك أن تعطيني مثالاً؟ بالتأكيد، هذا مثال يساعدك في فهم القاعدة. هل يمكنك أن تعطيني مثالاً؟ بالتأكيد، هذا مثال يساعدك في فهم القاعدة. ما الفرق بين الكلمتين؟ لا فرق بينهما. ما الفرق بين الكلمتين؟ لا فرق بينهما. كيف أسجل في المواد؟ يمكنك التسجيل عبر موقع الجامعة. كيف أسجل في المواد؟ يمكنك التسجيل عبر موقع الجامعة. هل يمكنني تغيير الجدول؟ نعم، يمكنك تقديم طلب تغيير الجدول في قسم التسجيل. هل يمكنني تغيير الجدول؟ نعم، يمكنك تقديم طلب تغيير الجدول في قسم التسجيل. أين أجد مكتب شؤون الطلاب؟ مكتب شؤون الطلاب في الطابق الأرضي. أين أجد مكتب شؤون الطلاب؟ مكتب شؤون الطلاب في الطابق الأرضي. أين مكتب المدير؟ مكتب المدير في الطابق الأول.
أين مكتب المدير؟ مكتب المدير في الطابق الأول. هل يمكنني الحصول على منحة دراسية؟ نعم، يمكنك تقديم طلب المنحة الدراسية عبر موقع الجامعة. هل يمكنني الحصول على منحة دراسية؟ نعم، يمكنك تقديم طلب المنحة الدراسية عبر موقع الجامعة. Hit like and subscribe to the Arabic Coach and join the journey of learning Arabic with clarity and confidence.